اشتهى راس الشهادة وقال لي جوعان. اشتهى راس الشهادة وقال لي جوعان، وقد حان الأجل واستشهدت غاد يا ملك الموت. روح لأهله حاجيهم، قلهم انطحت، قلهم انطحت مو داعش الكتلو، قلهم انطحت مو داعش الكتلو. السبب هسه انا اقول لك روح وصيهم. اشتهى راس رصاص، اشتهى راس رصاص وقال لي جوعان، خاوة تجيب طلقة من رميهم. الله عليك. وهنا ساتر عراقي في جبهات القتال يخاطب رجال الهجرة ويقول: ليش يا زلم الوطن عفتوا العراق؟ ليش يا زلم الوطن عفتوا العراق؟ وليش هاجرتوا وتركت بلادكم؟ شو استفاديتوا بهجركم على البحار من غرقته وانتم واطفالكم؟ شو استفاديتوا بهجركم على البحار من غرقته وانتم واطفالكم؟ رحت غاد ونزليت اسم العراق، خدم تشتغلون عند خدامكم. الله عليك. ليش يا زلم الوطن عفت العراق؟ وليش هاجرتوا وتركت بلادكم؟ شو استفاديتوا بهجركم على البحار من غرقتوا وانتم واطفالكم؟ رحت غاد ونزليت اسم العراق، خدم تشتغلون عند خدامكم. عراقيين انتم، وصفه هيك يصير الشرطة الألمانية يطق نسوانكم. عراقيين انتم، وصفه هيك يصير الشرطة الألمانية يطق نسوانكم. خفنا من داعش وجينا لاجئين، او على عرقة قصت من اعذاركم. خفنا من داعش وجينا لاجئين، او علي عرقة قصت من اعذاركم. وقبل اهلك مروا بابشع حروب، بثورة ال20 سؤلاباكم كانت السمتية فوقاهم تحوم. مو صحيح لو لا؟ وقبل اهلك مروا بابشع حروب، وقبل اهلك مروا بابشع حروب بثورة ال20 سؤلاباكم كانت السمتية فوقاهم تحوم. وصمدوا ما هاجروا اجدادكم. الحمد لله زلم موجودة عندنا حيوت صعدوا على السواتر وانتم على بلامكم. وهذه رسالة ابن الجنوب لداعش القذر، وتقول: هيك انت كلف تدخل البصرة تريد، ما يدري بالبصرة زلام حربية، وداعش لو لفيت هنا بالعباس ناخذكم عراية للسعودية. عليك. هيك انت كلف تدخل البصرة تريد، ما يدري بالبصرة زلام حربية، وداعش لو لفيت هنا بالعباس ناخذكم عراية للسعودية. ونعيد امجاد حيدر غادي بالدمام، وبدر غادي نعيد على الوهابية. انا ابن الهلهلت من ثار الجيلات، او على حدود المنايف تحت سرقيها ما ترمي فشك تفقاتنا من دغيض. القف غيرته بالموصل ارميها. انا ابن الهلهلت من ثار الجيلات، وعلى حدود المنايف تحت سرقيها ما ترمي فشك تفقاتنا من دغيض. القف غيرته بالموصل ارميها. عندنا حكي يا طارش خذا وياك، وصل حكي غادي هناك للموصل. قل ابن الجنوب يقول قوم وياك بالعباسة زين شارب يوصل. انا ابن السواتر والرصاص الحار وانت ابن الفشل. يجي السابق. انا ابن السواتر والرصاص الحار وانت ابن الفشل. قايلها بلساني، ترى نعرس عليكم من تجون هنا. الا واحد تحت طاب يعاني، ولو يعلن الاكبر مو كفاية يقول شرط برض البقيع هناك تلقاني. واذا تسأل علي تقول هذا منين،
تلقى بثورة العشرين عنواني، تلقى هناك فالة وتلقى مقوار وتلقى رماد غادي جثث عدواني، ولك بينا طبع نتلاقى ويا الموت. داعش وين هذا فدنا يدناني، اذا صيحن علي داعش يطب انذار، واذا صيحن حسين تهيم ذرعان، ونعيد الكره بيكم عكس ما صاروا ناخذكم سبايا العلم. احسنت شاعرنا الكبير موسى، جزاك الله خير الجزاء. ايش قد فرق